اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والله ليال حديث كان وحديث في سديدات حديث الثامن عن أبي عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيموا الصلاة وتؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك حسموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. وليال حديث كان وحورينيا صحابي مشهور كسجي أبيب الله هكرر لنقضي عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك أي كورينيا قال وحي رسولك أمرت صحابي عمر وحي أمرت وحلي فري أن أقتل الناس ضدك إن الله دقالمو حتى أنت يشهد أي كقريان أن لا إله إلا الله إله حق وعبد إنه سجن إلا الله إله مويه وأن محمد رسول الله نبي محمد رسولك إله حق الرسول دري إنه يهي وتقيم الصلاة وصلاة أي أوغيان وتؤتوا الزكاة وزكاة أي بحينيان فإذا فعلوا ذلك هدي سيدا سميان عصموا مني وحائق بدبادي أنيغا دماءهم بيقودا وأموالهم يهنتدودا إلا بحق الإسلام إني سيك الإسلام حق وقالان مويه سيدي مركا حق إسلام قفك إنو قالو وحالته وعنو أما نفنف ماركتاي دي شيء اللو دلو وحي انتا كدن بيو حسابهم حساب تودو على الله تعالى الله صرحيكتي سأي هاتي. رواه البخاري ومسلم. وحاني كسبنا هذا الحديث كان البخاري ومسلم والحديث صحيحة والله لأن انت حديث لم يكن كل مينو إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله تعالى. وحين نكون قابسن دورنا بإذن الله وفق خير بدن أيادي